السلام الحباب، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. نتوما تشاهدوا هذا الفيديو ديالي البنات. كما تشاهدوا في هاد الصور دي مجموعة ديال الشكيلات ديال الصالونات اللي خدمنا، من ضمنهم كاين ريدوات، كاين صالونات. بغيت نشاركهم معكم. ومن ضمن هاد الصالونات هاد الصالون هذا اللي مخدوم بخياطه externe، ها هو متمونطا عندنا في المحل. تنسيو العبارات ونسيو الحطه ديالو كيفاش تخرج. هانتوما البنات كما تتشوفوا هذا خياطة externe، موديل زوين، مخدوم ب qualité، لا من ناحية الخشب ولا من ناحية la mousse، كلشي مخدوم مزيان، qualité مزيانه. ها هو تنشاركو معكم هنا في l'atelier، وكذلك غنشاركو معكم ملي غيتحط ان شاء الله عند client في الصالون ديالهم. كما تشوفوا البنات هذا هو الشكل النهائي ديالو، مخدوم على شكل méridienne في هاد الاتجاه، والشكل الاخر مفيني canapé عادي. هذا هو ال derrière ديالو، وهذا كما تشوفوا هو كما محطوط في الصالون في البلاصة ديالو. هما البنات كذلك الريدوات اللي خدمنا حتى هما يا معلقين في بلاصة ديالهم. هاد الصالون ما درناش ليه الكوسانات كبار، اكتفينا ب petits coussins، ولكن هاد ال petits coussins اللي درنا راهم القياس ديالهم كبار شويه، درنا 62 على 60، يعني جاو شوية موالمين لهاد الصالون هذا. وغتشوفوا معايا شكيلات اخرين اللي خدمنا في هاد la semaine، كلهم غنشاركهم معكم البنات. ما تزابيوش وبقاو مع الفيديو حتى النهايه. واللي عجبو الفيديو كذلك كما العادة يدير لي like و commentaire زوين، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات لاحقة ان شاء الله. وهانتم البنات مرحبا بكم، الدار داركم. تمتعوا ليا البنات مع الصالونات، والصالون اللي خدمناه ولا الريدوات اللي خدمناهم ان شاء الله غنشاركهم معكم. وشكرا على التعاليق الزوينة ديالتكم، ونتمنى ان شاء الله نكون عند حسن الظن الجميع. وهادو هما الاعمال اللي خدمنا مؤخرا في les magasins ديالنا. خدمنا les sommiers و la tête de lit ديالهم، وخدمنا les صالونات كما شفتوا، كلهم شاركت معكم في هذا الفيديو. وحتى بالنسبة للريدوات اللي في هذا الفيديو راه خدمناهم حنا في المحل ديالنا. تنتمنى ان شاء الله يعجبكم هاد الاعمال ديالنا، وكما العادة ما تنسونيش من ال like والتعاليق زوينة، والى الملتقى ان شاء الله. bye bye.